البنات، صباح بخير، ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو او هذا ال vlog. المهم حط واحد الاغنية عمانيه كتعجبني. شفت الذي حرك الحس فيني، من بعدها قلت يا بخت عيني، اسرت فيش النظر، سامحيني اللي الوقت فيش انا يقف. المهم البنات، دابا انايا كاين حدا البيرو ديال راجلي، هو نزل يقضي شي غرض. en face مع البيرو ديالو كاين واحد food center، يعني تقضيه وداكشي. صافي قلنا نقضيو الغراضات، يعني اصلا محتاجه غير داكشي ديال الفطور، سالا ليا بحال الزيتون، فرماج وداكشي. بما ان شاء الله نشوفوا شنو غنديرو من بعد. يلا اجي معايا باش كيري هي نحطوه هنا. ناخذ la crème fraîche باش الا جاني الجوع نقدر نطيب. هادي ناخذ غير واحد عيران او فينتو. هذا واعر، هذا كديرو في الماء بحال ال sirop، واعر منعش. عندنا عاوتاني روح حافظه، حافظه ديال باكستان، خطيرة، كلشي كيموت عليها هنايا، ولكن ما قال لك على الصورة هذيك. فريز الوحيدة اللي كنشرب انا كتعجبني انا، اي حاجة فيها ال pink وال strawberry يجيبوها ليا. هادو les sauces. هذا ناندوز، غادي نمشيو ليه نيت اليوم واقيلا نتعشاو فيه. شوف هذا خطير، سميتو لحوم متشابهة الهاجم. عاش كتسمعوا ولا لا؟ هذا عجبني اللون ديال ال packaging ديالو. صافي تلقاي هذا زوين الا بخرتيه، ولكن مع دابا تجي عود ابيض. شوفوا هادو كيفكروني في خواتنا وجدودنا باش كيكونوا كيجيو من العمرة يجيبوا معاهم. ما شاء الله العمرة فيها مصاريف، هذيك الفلوس ماشي انت كطيحوا عليك، دوزو عليك بزاف ديال الحوايج، شي خدمة و stress يعني الناس اللي لامك او اللي قال لك علاش ما جبتيش ليا وعلاش ما درتيش ليا، هذاك الانسان ما فيه خير اصلا. سمعوني، عارفه انا عندي مشكل ديال الصوت، ان شاء الله ملي غنشري المايك غادي نبقى نعلقو هنايا. الانسان اللي كيعذرك كتقولي هذا يستاهل، نجيب لي ان شاء الله نهار اللي غتكون عندي انايا، ولكن المهم يلا ما علينا. الله سمع القران. الله يحفظهم، الله يخلي لهم الامير ديالهم ان شاء الله من قدام قدام باذن الله. والعقبال المغرب تا هو ان شاء الله يتطور، مع انه المغرب ما شاء الله تا هو راه ملي تخيل انه في دولة افريقيا وفي الدول اللي غنية ولا، ولكن ما شاء الله راه ابراج، راه ملاعب، راه. Excuse me, this is for garbage. Let's see. Three pieces. Okay. هادو 7 ريال 30 pack، وهذه 50 بياسه في 3، يعني 150 ب 10 ريال. نحيد فهمش والله الا essence خطيرة وارخص ما يكون. واو الشق الاسود، العالم ديالكم هذا. هذا بينو غزال، هذا فغالجو كديريه كيولي pink gloss كحل lip balm. شفتو كيعجبها الكحل، تاخذ la gamme كلها في الكحل ديال الاظافر، كتلصقوهم في الظفار. تشوفوا ملي خديت هذه ديال مراكش، انا كيعجبني صراحة عندهم غير ال packaging، ما زعما شي مفعول قوي لا، ديال مثلا يوميا جاتك الكانه ديري الميك اب وانت جالسة في الدار، فهمتي، باش ما ديريش الميك اب الغالي Benefit Dior داكشي باش غديري. شوف كلشي كيشريها كيبان زوين. مثلا محمد جا لهيت نفسي شوية بهاد التقضيه. احمر احمر. With olive، with olive. هذا هو اللي كناكل في الشرب مع فرماج احمر، وهذا دخن. شنو نسميوه احنا في المغربي؟ لا دان. Ladan، ladan fumé. فين الوجهة دابا؟ قال لي المهم دابا غادي نهبطوا ان شاء الله نصليو بعدا هو الاول. دابا المغرب ياك؟ نصليو المغرب ديك الساعة نكملوا المشوار ديالنا. الله على راحة نفسية البنات. هذا غير مسجد صغيور على الطريق حقيقي. يتقبل منا ومنكم. عرفتي عندهم واحد الكبده خطيرة جديدة جديده، بحال ديال المغرب، بحال شي حاجة كناكلها في المغرب، كتعجبني بزاف. وموهيتو البنات، جينا هنايا المول ديال فيلاجيو ناخذ اغراض. فيلاجيو اللي كان معروف كأس العالم ديك الساعات، معروف بهاد السما كتبان بحال حقيقية، معروف بهاد القوارب. زوين صراحه، تا هو زوين، فيه كلشي، فيه Sephora. دابا انا مشيت Sephora وغنمشي ل Bath and Body Works. هاد المحل البنات Charlotte Tilbury، صراحة باغا ندير ليه واحد النهار ديالو خصيصا. كاينين شي حوايج كيحمقوا، ولكن ان شاء الله غادي ندوز ليه شي نهار دا فيه داكشي اللي بغيت. انستازيا اللي هي مع الحواجب. اللي يثبت الحواجب؟ لا، اللي يرسم. يرسم. ايوه. هذا waterproof و smudge proof، يعني حتى كان تعرقتي ولا حكيتي مستحيل يتحرك. تاخذي هكا شويه، وهذه عاملينها عشان تشيلي الزايد، تسيحي ال brush، ترسم لك شعره شعره، وشفتي كي ينشف ما عادش يتحرك 36 ساعه. هاي شو الماركة هذه؟ Benefit. جربي لي هذا. هذا انا كنتفرج فيديوهات، دائما نشوف فيديو مع الحواجب. هذاك فشنيش. اشوفهم يحطون هذا. البنات، شكون ما كيعرفش هاد الترند؟ الصراحة جربت هذا، ريحته خيال من Guerlain. عاوتاني كاين هاد new collection ديال rouge à lèvres، كتقدري تختاري الخطة ديال الغوج من هاد اللي بغيتي. كاين ترند، ما عارفين دابا النمر هو ال trend tiger ولا ما عرفتش كيقولوا ليه. المهم نشوف العطور، collection ديال Kayali. وهذا already عندي، ما عرفتش هذا ولا هذا، والله ما عقلت. ما يمكن يكون غامق 100% هذا. oh best one، دوي زوجنا في المراهقه. كرهتش ناخذ عاوتاني، والله العظيم كناخذ 100%، ولكن ماشي دابا. كان حماق على Valentino، واو. البنات، جيت هنا pharmacien ديال خلود، كنقلب على شي ماسك ديال الطين. هادي Eucerin، احسن حاجة كتعجبني في البشرة الدهنيه، لا من ناحية الواقي ديال الشمس ولا الغسول. فراسكم المنتوجات الفرنسية كتكون غالية هنايا في الخليج بزاف، بحال مثلا La Roche-Posay ديال 400 ملي في المغرب ديال 200 درهم، انا داير 200 ريال. تخيلوا شريتو 200 ريال، 200 ريال يعني قريبه شي 500 درهم، راه بزاف. ها انتم البنات بالدليل، دابا هذا CeraVe معروف عندنا حنايا في المغرب، شوفوا الثمن ديالو هنايا في قطر شحال، 145. المهم كنت تقديت Sephora البارح، خديت هادي Brazilian Bump cream، كيكون فيها سبراي. خديت هاد الصفرة حيت ديال الريحة ديالها اللي حمقاتني. كيجي فيها كريم ديال الجسم، اليدين، اي حاجه، وهذا ال gel douche. خديت حاجة اخرى هي هادي Anastasia Beverly Hills ديال الحجبان، هاد ال pink mask هذا فيه ال glowing، ما كديري كتحسي بالبشره ديالك glowy، من عند Biovène. خديت ال eye cream، هو داير بحال شي roller، يعني في حديده هنايا هي كتبان لكم، صافي كدوزيها هكا على عينيك، حس زوين صراحه. خديت الريتينول من Ordinary. هاد الريتينول صراحة خلوني تنتاكد منه مزيان. المهم انا دابا يلاه عندي بعض المعلومات عليه، واللي عارفه اول حاجة انه هاد الريتينول هذا الا عرفتي كيفاش تخدمي ودامتي عليه، غادي اول حاجة كينقي البشرة من الحبوب، كيشد البشره، كيحيد التجاعيد، يرجع البشرة بحال شي زاجه. المهم هو ما كيتستخدمش نهائيا في الصباح، كيستخدم غير في الليل، وفي الصباح فاش كتفيقي وكتغسلي وجهك كتعمري وجهك بال sunscreen، يعني بالواقي الشمسي. واللي بشرتها حساسة وبغات تستخدمه في الليل، تغسلي وجهك بالغسول ديالك، كديري مرطب بحال مثلا هذا ريبسيلا، يعني نياسيناميد، كديري عليه هذا ريتينول، ومن بعد كديري عليه عاوتاني نياسيناميد. هذا راه شوية oily، بحال مزيت شويه، ولكن من الاحسن لانه البشرة كتنشف شويه، فمن الاحسن يكون هكا. Ordinary ديما كتجيب حاجة اللي هي مناسبه، فبالنسبه لي انا هذا زوين. خليوني تنجرب واحد المدة هكاك ونقول لكم النتيجه، واش فعلا كاينه شي نتيجة او لا في Ordinary. ما كانش نشوف شي ماركة اخرى. اما بالنسبة للريتينول راه معروف بلي هو خطير للبشره. مشيت عند Lush، خديت هذا الماسك ديال الطين حيت بشرتي انا دهنيه، وهادو يعطيهم لي gift معاهم هذا conditioner، قال لك جربيه الا جا مع شعرك، زعما تجي تشري داكشي. صافي البنات، هادشي اللي كاين. كنت باغا نوريكم الحوايج اللي كنستخدم البشرة ديالي، ولكن قلت من الاحسن تندير لكم فيديو خاص بال skin care ديالي. وقولوا لي الا بغيتوا الفيديو ديال skin care، المهم الروتين ديالي الصباحي والمسائي في البشره، قولوا لي، حيت الحمد لله مورا ما كنستخدم انا شي روتين كنحس بتحسن في البشرة ديالي automatiquement، يعني مورا 3 ايام، سيمانه، كنحس ببشرتي تبدلات من ناحية داكشي اللي كنستعمل. الا بغيتو قولوا لي في التعليق. البنات، جينا هنايا لقناه Cartier، جينا ال Volume Coffee ناخذ sweet. هي كاينه هنايا في هاد البلاصة كتشبه Venice اللي في ايطاليا. بغيت غنطلع لتما نصور لكم. ها هي البنات، شفتوها؟ العمارات كلهم بالالوان وداك الشيء بحال ايطاليا بالضبط. حنا ندخلوا لداخل حيت برا راه ما يمكنش الصهد. les sweets اللي عندهم، انا احسن حاجة عندي هي ال tarte ديال الفواكه، هذه تاع المانغو، هذه معروفة عندهم. كنا غنطلعوا الفوق. Listen to your eyes. عرفتي شنو كاين الفوق؟ نوريكم دابا. جينا جلسنا هنايا. محمد جاد كتاب، تبارك الله كيقرا كتب عربيه. دابا كنقلب على شي كتاب اللي كيبغي المزاج ديالي، شي حاجة في التنمية الذاتية اولا شي حاجة في business او لا هادشي ديال e-commerce. شوفوا هذا سميتو كيف اصبح عظماء. نشوف نقرا عليه شويه، الا عجبني نقدر ناخذو. شو البنات، عييت ما نقلب. حتى انا انجليزي، حنا راه عرب، راه خاصنا نقراو العربيه. ما نكذبش عليكم، انا العربية كتفهمني في القراءه، ما l'anglais ما كيلعبنيش، واخا نفهم واخا كلشي كاين احسن من العربيه، واخا حنا راه دمرنا من ناحية العلم وداك الشيء. المهم كما راكم عارفين السبب وعارفين شنو صار في العالم وعارفين كلشي. المهم في الاخير هذا هو اللي بان فيه quand même 50 شركة غيرت العالم. كيدوي فهمتي على كوكا، على بزاف ديال الشركات العالمية اللي مزيانه. انا محتاجه صراحه، نحاول ان شاء الله نقلب عليه، الا ما لقيتوش نتيليشارجي PDF ونكمل القراية ديالو. قرا 200 شركة غيرت العالم مع ديالي انا نعاودك على قصتي، كاينه ديال كوكا، ديال ابل، ديالهم كامل. ها هو العصير اللي طلب حمد على ذوقو، هذا المانغو شنو؟ مانجو coconut. coconut. ذوقو هذا العصير بس كل حاجة بوحد. مانغو عادي تشرب بوحدو، ال coconut اللي خاصك ديري mix مع المانغو عاد باش كيجي زوين، ولكن عرفتي الا خلطتيهم بجوج كيجي خطير. هما السويتات اللي خدينا، خدا محمد شنو هي ديالو؟ العسل. honey cake. honey cake، كيكة العسل، وانا bien sûr my favorite هي هادي. So let's eat. الحين صدقتوها، قص عليكم ترى ولا قرأت حتى حرفين من هذا الكتاب. قريت بس لأن مع التصوير أنا متأخرة، أصور وأقرأ، أصور وأقرأ كذا. انا اللي قريت من هذا الكتاب، هو مع الكتاب المفيد، القران الكريم هو اللي بيفيدنا بحياتنا. إن شاء الله إن شاء الله. ديال بول وديال لادوري أحسن ولا ما عرفتش بالضبط على بالي. نجرب هذه ديال محمد، حلوة، حبيت، ما شاء الله هذه كبيرة، ماشي بحال بول، بول كيصغروها شوية. أغلبية هذوك كاع اللي كناكلها فيهم كتكون صغيرة، أول مرة ناكل tarte تكون عامرة. You want to clean? Okay. Go. هاد البلاصة هادي وكان البرد، راه عرفتي راه يا سلام، ما تسخاش من الجلسة هنايا ولا اي بلاصه، اي بلاصه. ما بقى والو، ما بقى والو، بقات غير شي شهر وشي ايام. باغا نمشي للسبار. سبار هو واحد المحل كنت انا كنتقدى فيه بزاف فاش كنت ساكنة هنا، زوين فيه كلشي. بس يبغى لها فلوس واجيب سيارة، اشتري عمارة، طز بالمدير، ارمي استقال، money money. Banat, Datlow, Andi, ele Instagram. المهم البنات، انا كيسالي الفيديو ديالنا ان شاء الله. المهم نخليكم في راحة الله، انا ما كنعرفش نودع. اغلب تاع الفلوقات اللي صورت كنشوف بلي ما صورتش النهايه، ما عرفتش علاش، ما كنسخاش بيكم. المهم هادشي اللي كاين، طلعوا لي فراسكم بزاف بزاف، ما تنساوش تشتركوا وديروا subscribe. المهم نفس الحال، ديروا subscribe وديروا like وتبارطاجيو الفيديوهات مع اصحابكم. bye.